اللهم من أرادنا وبلادنا وقادتنا وأمراءنا سوءا فأشغله بنفسه. اللهم من أرادنا وبلادنا وبلاد المسلمين سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره. اللهم اجعل تدبيره عليه يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه يا إله العالمين. اللهم شلل أركانهم ودمر ديارهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم وأنزل بهم بأسك وعذابك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا إنك أنت اللطيف الخبير.